أهلا بكم في حلقة أخرى من برنامج في البر في البحر في الجو. الجو ماطر هنا في هذه المدينة، ومصممو الموقع بذلوا جهدا كبيرا لبناء هذه المنصة حتى تكون حلقة مميزة. أهلا بكم. تعد مدينة ستاتسكانال التي يتجاوز عدد سكانها 33 ألف نسمة من أكبر المدن في مقاطعة غرونينغن. إن المنظر الواضح الذي يطل على الغابة أو المياه أو الأفق البعيد هو أمر معروف لدى سكان هذه المدينة. تشتمل مدينة ستاتسكانال على 4 بلدات، وهي موسل كانال وأونستد ومدينتي موسل وألتوفير، ويطلق على المنطقة ذات الطبيعة الجميلة اسم سميرلينغ التي تقع داخل حدود المدينة. وهذه المنطقة الريفية لها أهمية كبيرة في التاريخ الثقافي وعلوم الطبيعة. سنلعب اليوم لعبة القيادة الحرة. ما هي قواعد هذه اللعبة؟ على المتسابقين أن يندفعوا على ذلك المنحدر بمركباتهم اليدوية الصنع. ستزداد السرعة بذلك، وهذا ما تحتاج إليه تماما، لكن الخدعة تكمن بأنه عليك أن تتوقف في اللحظة المناسبة، وليس مسموحا بأن تصطدم بالماء. والجزء الصعب أن تصل إلى أبعد مسافة دون فرامل. إن حققتم ذلك هذه هي الجوائز. جائزة أفضل تصميم قسيمة شراء بقيمة 500 يورو، وسيحصل أسرع فريق على DVD، وجائزة التعزية مجموعة حقائب سفر. لدينا كأس خاص أيضا لأفضل متسابق محلي. أما لجنة التحكيم التي تعرفونها، بوك صديقي المميز، وجون فليمكس، جون تعرفونه. أما يانيس نجم الغناء. ما هو اسمك الأخير بالضبط؟ اسم الأخير هو فولتروش، لكن أنت معروف باسم يانيس. أجل، اسم الفني يانيس. هذا شائع جدا في هذه الأيام، أليس كذلك؟ إذا سألتني عن اسمي الحقيقي فهو يانيس، هذا صحيح. على أي حال أنا سعيد لأنك معنا اليوم في هذه الحلقة. وأنا سعيد جدا لمشاركتي. ما هي علاقتك ببرنامجنا؟ عندما كنت فتى صغيرا كنت أشاهد هذا البرنامج كثيرا. إنه برنامج مشهور جدا ويقدمه أشخاص معروفون، وأنا أيضا شخصية معروفة أغني أغاني شعبية باللغة الهولندية. البرنامج رائع. شكرا. إنها تمطر ورغم ذلك انظر إلى الجمهور. أجل، أنت محق. الأمر ممتع دائما. هل أخبروك أنك ستنزلق في نهاية البرنامج على المنحدر؟ وأنا سعيد جدا بذلك. حين كنت طفلا صغيرا كنت أحلم دائما بهذا. أنا سعيد بالمشاركة وبهذا الجمهور أيضا. بالمناسبة لا أعرف ما هي أحلامك، أما أحلامي كانت مختلفة. أنا أحب المشاركة كثيرا في هذا البرنامج. سأبذل أنا وجون أفضل ما لدينا للانطلاق إلى الماء. أجل، أعتقد هذا أيضا. أنا أعرف جون جيدا، لهذا أعتقد أنك ستنتهي في الماء. يانيس، أحضر مسدسك كي نبدأ. سنبدأ الآن مع أول فريق متسابقين لهذا اليوم. أول المتسابقين لهذا اليوم فريق مضخات المياه. أخبرونا قليلا عن اسمكم. إننا نعمل لدى شركة مضخات في مدينة غرونينغن. نقوم ببيع المضخات وتركيبها في المنازل. حسنا، ما رأيكم أن تبدأوا؟ أنا ندم قليلا على المشاركة. حقا؟ لماذا؟ أنا أخاف قليلا من المرتفعات، هذا هو السبب. تخاف من المرتفعات؟ حسنا، إنها مشكلتي أيضا. لهذا السبب لا أشارك على الإطلاق، وإنما أبقى هنا، لأنك عندما تقف هنا في الأعلى يبدو المكان مرتفعا. أجل، لا تبدو مرتفعة كثيرا هكذا على التلفاز. حسنا، لكنك تقف هنا الآن وعليك القيام بهذا. هل ستتخلى عن فريقك وتذهب؟ أهناك أحد يحل مكاني؟ لا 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 لا. أخبر. لقد قام أحد زملائنا بالعمل بالتخلي عنا. أي نوع من الفرق هذا؟ لقد انسحب من الفريق، يقول بأنه مريض. معقول؟ هذا سلوك سيء. لكن قام زميلي بتشجيعي على هذا. اسمع، انطلق بمركبتك وسينتهي الأمر قبل أن تشعروا. حظا طيبا لكم.
إنه أول المتسابقين في مدينة ستادز كانال الماطرة اليوم، ولا يكون هذا الأمر سهلا لأن المسار زلق. أيها المتسابقون، مستعدون؟ هذه طلقة البداية لهذه الحلقة. يمكننا أن نعرف هذا فورا. إن العجلات الخلفية صغيرة جدا والمسار زلق جدا. أبقها ثابتة إلى الأمام. عمل جيد، أحسنتم. والآن الجسر الصغير المتعرج الموجود في المنتصف، عليكم أن تقطعوه. لقد فقدوا إحدى العجلات، يا للأسف هذا سيء بالفعل. فريق جديد الآن. هل أنتم مستعدون؟ مستعدون. انطلقوا. لديهم عجلة قيادة صغيرة، حافظوا عليها ثابتة إلى الأمام. هذا جيد. عليهم الآن أن يقطعوا الجسر. أجل، رائع. رموا الأشياء إلى الخارج، رأيتم هذا؟ لم يملك الوقت لإلقاء المظلة. حسنا، وإلى الماء يا للأسف. ليس لدي أي فكرة عن الأشياء التي يقومون برميها. انظروا، لا يمكنهم القيام بهذا. لقد كان يجلس على المكابح. حسنا، إذا جلست على المكابح لن تكون هذه فكرة جيدة أبدا. وإلى المياه مباشرة. فريق الأقزام الأقوياء، وهم أعضاء في مهرجان الكرنفالات الذي يقام سنويا ونادي كرة القدم. لا أعتقد بأنكم أقوياء كثيرا، أليس كذلك؟ لا، لأننا نتبع حمية شديدة للمياه المعدنية والقليل من العصائر الآن لتنشيط الدورة الدموية والروح الرياضية الجيدة في نادينا لكرة القدم. حسنا، سيطلق يانس اليوم طلقة البداية. تعال يانس، ألم تلعب كرة القدم في نفس النادي؟ أليس كذلك؟ في الحقيقة لم ألعب. حقا؟ لقد لعبت ضدهم وليس معهم. لعبت ضدهم؟ أجل، لعبت ضدهم. إنهم أعداؤك إذن؟ لا، ليسوا أعداء. الأمر يشبه قضاء بعض الوقت الممتع. حقا؟ أجل. بالتأكيد. قام يانس بالغناء في ناديكم، صح؟ نعم، هذا صحيح. لقد قام بأداء رائع يومها. لكنك لم تكن. كلا، لم أكن هناك. هذا الشاب. أنت أيها المتنكر. نعم، كنت هناك. أكان جميلا؟ نعم. من الممتع أن يكون يانس معنا اليوم. بما أنك من نفس المدينة يمكنك أن تشجعهم قليلا. لا بأس في هذا الأمر، شجعهم. أيها الأصدقاء، انطلقوا وأثبتوا لنا أن لعب كرة القدم وشرب العصير مفيدان جدا. أرجو لكم التوفيق. سنبذل ما بوسعنا. حقا؟ حقا. إذن هيا انطلقوا. قام فريق الأقزام الأقوياء بصنع مركبة جميلة. أيها الأقزام، حظا طيبا. هل أنتم مستعدون؟ هل يمكنكم التحقق منها أولا؟ لأن هذا ليس سهلا على الإطلاق. انظروا مع هذا الجو الماطر، يمكنه أن يرى شيئا إلى الأمام. هل رأيتم؟ أوه، حسنا، لقد وصلوا إلى الجسر وانقلبوا. يا إلهي، هذا قد يكون بسبب الرؤية. كان بإمكان جون ركوب هذه المركبة، لكن الرؤية محدودة جدا. انظروا، لا يمكنكم أن تشاهدوا ما يفعله الجسر لعجلاتكم. ها هو. يا له من تزلج رائع. سيكون عليك أن تبذل المزيد من الجهد أيها الصديق. معنا الآن فريق ميكانيكي سيارات. أيها المتسابقون، هل أنتم مستعدون؟ حظا طيبا. لن يخطر على بالك أبدا بأنهم طلاب في الثانوية. إنهم أقوياء جدا، لكن هل ستبقى مركبتهم ثابتة وسليمة؟ إنهم يعبرون الجسر الآن. أجل، قاموا بذلك بشكل صحيح. لقد ألقوا العجلات في الماء. إنها تعمل كالفرامل، فرامل مزيفة طبعا. عمل جيد، نجحوا بالتوقف. لنقص المسافة التي توقفوا بها بعيدا عن الواجهة المائية. يمكنك أن تلاحظ في الإعادة الفورية مدى صعوبة هذا الأمر. فعندما تجتاز الجسر الصغير عليك أن تبقي مركبتك على المسار وتحاول إيقافها بوسائل متعددة. رائع جدا. معنا الآن فريق البجاعة البيضاء. أتمنى لكم حظا طيبا. عجلة القيادة هذه مختلفة نوعا ما، ألا تعتقدون ذلك؟ انظروا إنها صغيرة جدا. لقد ألقوا الفرامل في الماء. لكن ما هذا؟ كان من المفترض أن تسقط الضلاء في الماء، لكنها بقيت على المسار. حسنا، لا بأس. نتمنى لكم التوفيق في السنة القادمة. لقد عملتم بشكل جيد. انظروا هنا، لم يستطيعوا التوقف في المكان المناسب وإلى الماء مباشرة. أجرينا هذه اللعبة في برنامجنا منذ زمن، ومنذ ذلك الوقت تغيرت أمور كثيرة كالمسار مثلا، وكذلك في الأشخاص. في هذا المشهد كان جاك فان شعره كثيفا.
أرحب بالمشاهدين الموجودين في المنزل وبالحضور الموجودين معنا اليوم في المتنزه الذي سنقدم به اليوم الحلقة الثالثة من برنامج في البر في البحر في الجو. لقد سقط في الماء يا إلهي. معنا لجنة التحكيم المختصة والناقدة وتتألف من لوف فان ريس وإيلين بروسو ويان لامرز. أول متسابق في حلقة اليوم حسنا إنه سيصل. وما هذا؟ ما الذي يحصل؟ لقد وقع في الماء. عربة على شكل همبرجر وإلى الماء أيضا. علينا أن نفكر بثمن ذلك. ألا تعتقد هذا يلو؟ من المؤسف أن نفقد العجلة خلال لعبة القيادة حرة. إنه أداء قوي. مستضيفون يقوم بالمقابلات مع المتسابقين. رائع، ما هذه العربة الرائعة. حسنا، وإلى الماء أيضا. وهذه إلى الماء كذلك. والفائز في حلقتنا يستلم الكاس. كان هذا المشهد قبل 22 عاما. كنت قد شاركت بالبرنامج حينها، ولكن الأمور لم تجري على ما يرام في ذلك الوقت. اشتركت بالبرنامج منذ العام 92 ولثلاث سنوات متتالية وتوقفت. هذا صحيح، لقد انقطعت عن المشاركة لأنني تزوجت وانشغلت بأمور العمل والحياة الأسرية، والآن لابد أن زوجتك سعيدة بخروجك. صحيح، دائما أكون موجودا في المنزل، لهذا حان وقت الخروج. زوجتك ستشاهدك من المنزل سواء نجحت أم لا هذه المرة. قل لي، هل ستنقطع ثانية؟ تعود في السنة القادمة بالتأكيد. حسنا، لنرى ماذا ستفعل هذه المرة. أتمنى لك التوفيق. فيلم الجزار موجود في المقدمة، وعمل الرافع بيت موجود في الخلف. حظا طيبا أتمناه لكم. هيا. لقد انقطع فترة طويلة عن المشاركة، لهذا عليه أن يكون حذرا. أجر رائع جدا. حسنا، سيعبر الجسر. لقد عبر الجسر. يبدو هذا جيدا بالفعل، وقام بإلقاء الدلاء في الماء فورا وهو يحاول التوقف مع هذا الفأر الجميل. إنه مضحك بعض الشيء. لقد نجح بالتوقف. لا يزال بعيدا جدا عن الواجهة المائية، لكنه قام بإنجاز كبير بعبور هذا الجسر. حاول معظم الأشخاص القيام بهذا، لكن يجب أن يسقط الدلو في الماء بشكل صحيح. إنه يبعد 3 أمتار و77 سنتيمترا عن الواجهة المائية. والآن مع فريق عصابة المشاكل. بالتوفيق. هيا انطلقوا. حسنا، لقد انطلقوا بأقصى سرعة. لها من مركبة رائعة، أنها تعمل جيدا وقطعت الجسر. نعم، ستغسلون الجسر. رائع جدا. قطعت الجسر ورموا الدلاء في الماء، لكنها تستمر بالتقدم، لم تتوقف أبدا. هذا مضحك جدا. وإلى الماء. بسبب آلية القيادة المدهشة لم تكن صغيرة فقط، بل أعتقد أيضا أنها علقت بالكامل. هذا لا يهم، إنها صورة رائعة جدا. لنشاهد الفيديو المنزلي لصنع هذه المركبة. إنهم فريق مشردين بلا مأون. لقد قام هؤلاء الأشخاص بصنع شيء رائع معا. أعتقد أنهم استخدموا الكثير من الدراجات لصنعها. وتحب الفرق الأخرى مشاهدة مقاطع الفيديو المنزلي هذه كثيرا. يا ترى ماذا يصنعون؟ كيف يقومون بهذا؟ إنهم يقومون بعمل رائع. إنها تشبه عربة التسوق نوعا ما، لكن هل ستتحرك جيدا على المسار في ستاتس كانال؟ سنرى بعد قليل. معنا فريق يعمل لدى SMO. صحيح هذا الكلام؟ نعم، هذا صحيح. ما هي هذه المؤسسة؟ مؤسسة مساعدة اجتماعية. تساعد من؟ إنها منظمة لمساعدة المشردين. حسنا، فهمت. وهل يساعدك هؤلاء الأشخاص؟ أجل، يوجد مأوى بهذه المؤسسة ونحن نعمل هناك. يمكننا أن نقضي وقتنا خلال النهار بالعمل في مشاريع مثل في البر في البحر في الجو، ولدينا أيضا مشاريع مختلفة لل5 من شهر أيار، ونستمر بالحصول على مشاريع جديدة. حسنا، أعرف أنكم عملتم على صنع عربة تسوق كبيرة وترمز إلى شيء ما. نعم، هذا صحيح. سنركب نحن الثلاثة بداخلها ونبين أننا سنلقي جميع مشاكلنا خارج العربة حتى نتمكن من التوقف قبل النهاية ولا نسقط عن الحافة. رمز جميل. أرجو أن تنجحوا بذلك. أرجو ذلك، وإذا سقطنا عن الحافة سنحاول مرة أخرى. استمروا دائما. يانس يجهز نفسه. هيا انطلقوا. إنه فريق متحمس. قيادة هذه العربة صعبة جدا. أتمنى لكم التوفيق. مستعدون؟ إنها عجلة قيادة صغيرة جدا. عليهم أن يجلسوا على ركبهم. هذا ليس مريحا جدا، لكنهم وصلوا إلى الجسر. حسنا، رائع جدا أيها الفريق. لقد وصلوا، لكن المركبة ليست ثابتة كثيرا. حافظوا على ثباتها. أجل، ربما تأخروا بإلقاء الدلاء، لكن كان من الممكن أن ينجحوا. وإلى الماء مباشرة. يا إلهي، حظهم سيء للغاية.
نلاحظ في الإعادة كيف مروا من فوق الجسر ثم كيف رموا الفرامل إلى الماء، لكن العربة توقفت تقريبا بعد ذلك عند الحافة لكنها سقطت في الماء. قاموا بعمل جيد، حظا أوفر في المرة القادمة. والآن مع فريق البحرين. استعدوا للانطلاق. هناك الكثير من الأمور الرائعة التي سنراها اليوم. حسنا، إنها عجلة قيادة رائعة مع سلكين. لماذا هذه الأسلاك يا ترى؟ حسنا، لقد وصلوا إلى الجسر المتعرج الآن. ماذا يحصل؟ لقد فقدوا إحدى العجلات وعلقوا على الجسر. إنها مركبة رائعة. انظروا، راقبوا ما حصل في الخلف. لقد وقع العجل على الجسر المتعرج. يا للأسف. معنا فرقة العازفين المتجولين. نحن فرقة موسيقية. فرقة موسيقية. هل ستقومون بالعزف عند الانطلاق أيضا؟ في الحقيقة سوف يقوم الآخرون بالعزف. حسنا، شاركت هذه السنة بدافع الانتقام لأنك فشلت في السنة الماضية. كانت المنافسة شديدة في السنة الماضية، لهذا أردنا أن نعتذر من المشجعين بسبب فشلنا، ونحن متأسفون جدا. أجل، كان هناك باص مليء بالمشجعين الذين ينتظرون طيلة اليوم. يانس، لا تطلق طلقة البداية. المعذرة، متأسف. نحن سنقول لك متى تطلق طلقة البداية. حسنا، لنكمل حديثنا الآن. ماذا كنت تقول لي قبل أن يطلق يانس طلقة البداية؟ ماذا كنت ستقول؟ لم ننجح بالوصول إلى المسار. اليوم ماذا سيحدث؟ اليوم سنتمكن من اجتياز كامل المسافة وسنفوز بالجائزة. حسنا، إذا كان هذا وعدك لجميع مشجعيك، أتمنى لك التوفيق. فريق العازفين المتجولين من مدينة هاكسبرغ يستعد للانطلاق. لا تخذلوا مشجعيكم. والآن حظا طيبا أرجوه لكم. استعداد.